أحكي لكم النهاردة قصة جميلة عجبتني أوي. قصة الوزة اللي بتبيض بيضة دهب. كان يا كان فيه راجل وزوجته عايشين في مزرعة صغيرة، ما كانش عندهم فلوس. لكن في يوم من الأيام واحد صديق الراجل الكبير ده جاب له هدية غريبة جدا. عارفين كانت ايه؟ كانت وزة، بس مش أي وزة. كانت الوزة بتبيض كل يوم بيضة دهب. كانوا كل يوم الصبح يصحوا يلاقوا بيضة دهب، ينبسطوا بيها خالص ويروحوا يشتروا الحاجات اللي هم عايزينها بتمن البيضة الدهب. كانوا يبقوا مبسوطين قوي لما كانوا بيصرفوا بالبيضة دي. بس بعد شوية زوجة الراجل الكبير ده قالت له: ايه رأيك؟ الوزة ديت كل يوم بتبيض بيضة دهب، أكيد بطنها كلها مليانة دهب. ليه نستنى كل يوم بيضة؟ ما تيجي نفتحها وناخد كل الدهب اللي في بطنها دفعة واحدة. رد عليها وقال لها: صح كلامك، لو فتحناها هنكون أغنية جدا مرة واحدة ومش هنستنى كل يوم بيضة. لكن ما كانوش يعرفوا إن القرار ده خطأ كبير جدا. مسك الراجل الوزة وجاب السكينة الكبيرة بتاعة المطبخ وقرر يفتح بطنها. كانوا متحمسين قوي يشوفوا الدهب الكتير اللي جواه، لكن لما فتحها تعرفوا لقى ايه؟ ولا أي حاجة. طلع بطن الوزة بطنها عادي جدا زي أي وزة تانية، ما فيهاش دهب ولا أي حاجة غريبة. قعدوا بقى يبصوا لبعض وهم متحسرين وندمانين. زوجته قالت له: ليه استعجلنا؟ لو كنا صبرنا كان عندنا بيضة دهب كل يوم تباقي حياتنا ونصرف منها وبس. ليه طمعنا كده؟ قام زوجها قال لها: احنا خسرنا الوزة وخسرنا كل شيء، كان لازم نفكر قبل ما نتصرف. وهنا يا أصحابي نتعلم درس مهم: اللي يطمع يخسر، ولازم نفكر كويس قبل ما نقرر أي شيء. ودي كانت قصة الوزة اللي بتبيض بيضة دهب. عجبتكم؟ يا رب تكون عجبتكم زي ما عجبتني واستفدتوا منها، وأتمنى تتابعوني وتعملوا لايك للقناة.